أهلا بيكم. معاكم أماني من قناتي أسهل وصفة وأسرع طبخة. النهاردة هنعمل مكرونة بالجمبري. ربع كيلو جمبري بس هيعمل لك الحاجات الحلوة دي. يلا بينا نبدأ ونشوف هنعملها مع بعض ازاي. معانا هنا حوالي 3 معالق زبدة كبار. أهم حاجة في الوصفة دي إن خطواتنا تكون سريعة. معانا هنا حباية بصلة متوسطة، نقلبها كويس. حوالي 4 فصوص توم. أنا عايزة البصل يعني يدبل لكن ما يدينيش لون، مش عايزاه لون، يدبل بس. هنحط عليهم ربع كيلو جمبري. ما ننساش ان خطواتنا لازم تكون سريعة عشان الجمبري ما يستويش زيادة فيعض معانا ويبقى مش لطيف. هنقلب الجمبري. ملح وفلفل. الملح حسب الرغبة. الفلفل حوالي نص معلقة صغيرة فلفل اسود. والمقادير بالظبط هتكون في صندوق الوصف. طبعا ما ننساش ان احنا بنتبل الجمبري والمكرونة. وطبعا في الاخر الفلفل الاسود ده بيبقى حسب الرغبة. معانا حباية فلفل اخضر، نص حباية فلفل احمر، نص حباية فلفل اصفر. هنقلبهم. هنا بقى اختياري، لو بتحب الخضار مستوي زيادة هنشيل الجمبري في طبق جانبي ونكمل سوا الخضار لما يستوي زيادة. لكن لو عادي الخضار بنحبه فيه قرمشة شوية هنحطه على بعضه، مش هنشيل الجمبري يعني. دي كانت كوباية ونص لبن متدوب فيهم معلقتين كريمة لباني بودر. والبديل بتاعها هيكون في صندوق الوصف، رشة جوز الطيب. أول ما تغلي كده هننزل المكرونة. ده كيس مكرونة 400 جرام، أنا مخدتوش كله، شِلت منّه حوالي ربعه أو أقل، حاجة بسيطة. هنقلّبهم مع بعض كويس لمّا المكرونة تشرب الصوص. نُص معلقة بابريكا. وبس كده خلاص، طبقنا خلص بسرعة جدًا. هنقلّبه بقى ويالّا نقدّمه مع بعض. شايفين خلصت بسرعة إزاي وسهل وبسيط. الوصفة كلّها مش هتاخد منِّك بتحضيرها 10 دقايق. كنت معاكم أماني من قناتي أسهل وصفة وأسرع طبخة. ما تنسوش اللايك والشير، سبسكرايب. دمتم في حفظ الله.